لكل اخ واخت بيتابعني، عايز اقول لكم على حاجه، بعد اذنكم تجنبوا اللي انتوا تعملوها، علشان الحاجه دي بتبقى طالعه مننا اوقات بحسن نيه لكن ممكن تتفهم هنا بشكل غلط. وهو انك لو راكب القطر مثلا او اي مواصله عامه، اتوبيس، قطر، ايا كان، ولقيت واحده ست داخله عليك ايا كان سنها، عندهم هنا في المانيا لو واحده عندها 60 سنه فهي دي لسه واحده شابه في نص عمرها. المهم ايا كان سنها، فلما واحد مننا بيبقى جاي من دوله عربيه فعندنا الموضوع ده بيبقى حساس شويه، اللي هو رجولتك بتنقح عليك وبتقول ازاي يا جدع، يا جدع الله العظيم مالكش حق. دول حريم يا جدع، انا اقوم وهم يقعدوا. انا معاك اللي انت كده تمام، وهو ده اللي المفروض اي حد فينا يعمله لو شاف اي واحده زي اخته او والدته. بس للاسف الموضوع هنا ممكن يتفهم غلط، وممكن يتفهم اللي انت كده بتستلطف او بتلطف، او زي ما بيتقال عليها اللي انت بتعاكس بس بطريقه مش مباشره، اللي هو انت شفت واحده فبتقوم لها وبتقول